دونك البنات فوالا الكولي وصلني بحال هكا. دونك كان بيان امبالي فرانشمون بيان بروتيجي. وهادو انا بيان سور ديجا حليتهم، كانوا لي برودوي فيهم ودايرين بيهم بحال هكا مدورينهم باش ما يتهرسوش. فرانشمون نو ils sont bien protégés. كنت خايفه لي يوصلوني مهرسين، نتوما عارفين لي باليت وداكشي كيقدر يتهرس بزاف. فوالا البنات كتجي بحال هكا. هنايا ريفوليسيون ميك اب ريفوليوشن لندن. دونك سونيا ويلكم ثانك يو فور شوبينغ ويز اس. هنايا بحال كيديروا لا بيب دوطخ برودوي اللي عندهم. وهنايا كتجي لا فاكتور دونك افيك لي كود اي تو. دونك سا سرا سامبل بور موا باش نكتبهم لكم اون بليس في لا بارتي دانفو. دونك فوالا. و ابخي هادو هما لي برودوي. دونك نبداو مع اول برودوي هو هاد الباليت هادي. دونك تجي بحال هكا. Regardez-moi les filles, les couleurs, franchement, elles sont pas géniales. La caméra, regardez-moi ces couleurs. Franchement, j'adore. J'adore les couleurs. Je vais vous swatcher là cette couleur, les filles, hein, tout le monde. Elle est déjà swatchée. Franchement, la couleur, elle est magnifique. غادي نسيي هذا اللي كيجي شويه بحال اورانجي بايتي. ان اوتر واو. alors là les filles la pigmentation oh là là هرست ظفر. واو البنات والله العظيم الا جو سوي بلوفي. ما كانش يحسبني الكاليتي زوينه حتى لهاد الدرجه. فرانشمون top. Bon. Donc le deuxième truc البنات هو هاد البرايمر. دونك كنت قريت عليه في السيت qu'il était زعما très bien. دونك ultra face base primer. دونك كيوعد انه المكياج يبقى 24 ساعه بروتيكسيون. on va voir ça. voilà ما غنحلوش حيت توت فاصون غنجربو معاكم في لا سويت. خديت هاد لو هايلايتر حتى هو زعما هايلايتر ليكيد. دونك كيجي بواحد البلاستيكه مسدود عليه. دونك ديجا حليت بلاستيكه حليته باش نشوف لا كولور. مي البنات ما جربتوش، كنتسنى نجرب معاكم اون لايف بور فوار. مي فرانشمون سا لير با مال. on va voir ce que ça va donner. écoutez donc voilà. sinon خديت هذا c'est un kit pour contouring donc stick. هذا ما حليتوش نحلو معاكم. سمحوا لي ما لقيتش وقت انني نصبغ ضفاري. ولا وي داكا بون باسكو نهرس ليها. Il est très bien protégé. Il est tellement bien protégé que je galère à l'ouvrir. Franchement pas mal le contexte mais je sais pas جابلي لا بحال هاد لا كولور شويه اورانجي ما غتجينيش مع البشره ديالي. غنبان شويه ما عرفتش ouais جاتني بحال لي شويه اورانجي لا كولور. je sais pas on va tester ça pour voir. après خديت c'est un highlighter. بحال هكا. بعدا لي باكاجين فرانشمون تري بيان كيفكروني بزاف الباكاجين ديال بينيفيت.
mais franchement oh là là. Alors regardez-moi, ça c'est un highlighter un peu rose gold, et celui-là c'est un gold en fait. Donc oh, j'aime bien. Franchement ça va. Là il est quand même discret. Attends, après je pense نقدروا نلعبوا عليه اننا oui. Vous voyez البنات دابا زدت شفتوا الاضاءه اللي عطا تقدروا تلعبوا به. يعني بغيتو خفيف ديروا غير شويه، بغيتو تزيدوا تبينوا لا مع اكثر بيان سور غادي تزيدوا لا ماتيير. مي فرانشمون ونجرب هذا. celui-là direct on voit la lumière. Voilà. Après البنات خديت هذا الفيكساتور حتى هو باقي ما حليتوش. شوف هكا ريحته فنيونه البنات، ريحته خطيره، كيفكرني في لابغوم ديال وحده من فيكتوريا سيكريت. والله الا ريحته غزاله البنات فنه. Donc voilà, on va tester tout ça de toute façon ensemble. وباغي نخلي لكم هذه هي الاخرى باسكو غنعاود لكم لي صوغ ديالها. خديت هاد لا باليت حتى هي. Regardez-moi les couleurs. Il y a plusieurs couleurs. J'ai l'impression que quand même les couleurs qui تشابهوا شويه انه كاين هنا دونك اوبليجي غزال هاد اللون. هادو جاوني بحال كيتشابهوا شويه. On va voir la différence ما بيناتهم. Ouais, franchement la pigmentation والله ما كانش كيحسبني بحال هكا. فهي البنات لا ما كيتشابهوش. انا جوغي دي هذا، كنت نقول هذا غمق من هذا، الوغ كو شوفوا ملي حطيت لا ماتيغ هذا غمق من هذا، يعني هذا غمق من هذا. مهم نتمنى الالوان، نتمنى ان الكاميرا يعني ما تظلمش الالوان ديال لا باليت وتبينهم كيف ما هما. فرانشمون لا غنجرب واحد مات حيت من قبيله كنجرب غير دي زيريزي. شوف هذا واو نو البنات صافي يمكن فلوسي كاملين غنعرف فين غيبداو يمشيو. وهادي البنات الوغ غنعاود لكم ليستوار علاش مشيت بعدا حتى كومونديت وكيفاش حتى كومونديت. مشيت البنات المونوبري. هنايا اون فرانس لا غام ولا لا مارك ريفولوسيون كاينه غير في لي مونوبري. دونك مشيت للمونوبري، ما مشيتش على ودها، انا كنت ناسيه هاد القضيه هادي. دخلت كنت باغا عطشت باغا نشرب الماء، دخلت مونوبري خديت ان بوتي دو وهي تبان ليا ميكاب ريفولوسيون. مشيت دونك لقيت هادي تيستر ديالها، خديتها بديت كنسواتشي. جات عندي لا فونتيز قالت لي اسكو جو بو زيدي، قلت لها نو ميرسي غير كنشوف. قالت لي زوينه هي، قلت لها خطيره. وفعلا انا غنسواتشي لي كولور غادي تشوفوا علاش كنهضر. ها نتوما غتشوفوا كيفاش دايرين لي كولور. باغ اكزومبل غنصوا هذا ديجا سواتشيتو ايار، من نعاود نسواتشي لكم قدامكم. شوفوا البنات عرفتي فاش لي كولور في الاول خلعوني، جاني داكشي بحال اللي مهربن. الوغ كو فاش جربتها جات عندي لا فونتيز قالت لي زوينه ياك، قلت لها خطيره. اون فيت ما كيطيحوش ما كيسيحوش، جربتها تما ما كيسيحوش. اي اون بليس من لا ماتيير ديالهم ماشي بودغ، ما جات ما كريم ما بودغ، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، جات ما بين لي دو. شوفوا البنات خطيره. ايوا المهم حمقاتني، قلت لها واو هذه خلاتني بقيت كنشكرو فيها ونجربوا. هذه في الاخر هي تقول لي اسمحي لي غدا جو فو ديسيفوار. قالت لي ما عنديش، قالت لي اوت اوف ستوك. شحال هادو حنا مكومونديونهم حتى في السيت اوت اوف ستوك، منين كيجيوهم ما كايناش. مشيت قلت لها عافاك شوفي لي اين اوتر مونوبري قريب هنايا. نمشي نقلب، عيطات لي كاع لي مونوبري تقريبا اللي قرابين للمدينه اللي انا فيها كاملين، كتقول لهم كيقولوا لي هنو ما كايناش. ايوا شفت عييت، قالت لي راه تقدري تكومونديها ديريكتومون سور لو سيت، مي لو سيت إلي انجلي، يعني لا مارك ما كايناش اون فرونس، سي با ان سيت فرونسي. قالت لي غادي يكون عندك لي زعما لي فخي ليفريزون، ولكن معليش. قلت علاش لا. مشيت رجعت للدار، بديت كنقلب، دخلت لو سيت دوكو ديال ريفولوسيون بيوتي ودخلت كنقلب، لقيتها اون ستوك. غير لقيتها اون ستوك ولقيت ان لا ليفريزون
فابور من 50 اورو الفوق، دونك كنت اوبليجي انني نكمل 50 اورو ديالي. اون بليس البنات والله العظيم الا فاش كنشوف دابا لا كاليتي ما ندمتش عليها. اون بليس يافي با مال دو برومو، باغ اكزومبل هادي في مونوبري فاش مشيت ناخذها كانت تقريبا الا عقلت ب 11 اورو ولا 14 اورو، والله ما عقلت. هادي دابا في السيت خديتها غير ب 8 اورو. يلا فهمتي شفتوا الفرق؟ هذه مثلا خديتها تقريبا ب 6 اورو الوغ كو عند مونوبري كانت ب 11. فهمتي يعني درت انا بالنسبه لي درت افير وما نعرف. خلاص هادو ما بانوش ليا عندهم، هادو بانوا ليا ما جربتش كلشي حيت كنت قلت لكم كنت داخله غير باغا ناخذ الماء. دونك فوالا فرانشمون جو ريغريت با هاد لاشا. نتمنى تكون لا كاليتي حتى هي او رونديفو. حنا غنجربوا هادشي ونتلاقاو بعد قليل باش نعرفوا اشنو هاد لي برودوي واش نيت مزيانين ولا لا.